الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت أشراف أكاديمية الجوهري. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا وموضوعنا اليوم حول موضوع ما يقوله المعلم للطالب. مثلا هناك في الصف الأستاذ يتكلم الطلاب وأيضا ويقولهم كلمات. ماذا يقول وكيف يقول وأي تعبير وأي أسلوب يستعمله؟ نحن اليوم حول هذا الموضوع. المعلم الطالب: لما لم تحفظ درسك يا ولد؟ لما لم تحفظ؟ لما لم تحفظ درسك یا ولد؟ حفظ یحفظ سبق یاد کرنا، یعنی یاد کرنا. لما لم تحفظ، آپ نے سبق کیوں یاد نہیں کیا؟ لم تحفظ درسك، لما یعنی سؤال، یعنی عدم سبب حفظ الدرس. الأستاذ يسأل عن عدم حفظ الدرس. لما لم تحفظ؟ لماذا وما السبب؟ وللمؤنث: لما لم تحفظي درسك يا بنت الطالب؟ هذه هي المرة الأخيرة وأرجو أن تسامحني. هذه هي المرة الأخيرة، يعني هذه هي المرة الأخيرة وأرجو أن تسامحني. یہ آخری مرحلہ ہے، آخری مرتبہ ہے. وَأَرْجُو أَن تُسَامِحَنِي، میں چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ مجھے معاف کر دیں. المرۃ الأخیرہ، اخیر یعنی معنی آخر کل شیء، یعنی آخر کل شیء یقال له اخیر، یعنی هذه هي المرۃ الأخیرہ، یعنی هذه آخر مرة. بعد ذلك أنا أحفظ كل يوم درسي ولا تحتاج إلى أن تسألني إن شاء الله تبارك وتعالى. يقال له أخير. وأيضا للمؤنث: هذه هي المرة الأخيرة وأرجو أن تسامحيني يا معلمتي. لماذا حفظك ضعيف اليوم؟ لماذا حفظك ضعيف اليوم، یعنی آپ کا حفظ کیوں کمزور ہے آج؟ لماذا حفظك ضعيف اليوم؟ ضعيف یعنی ضعف يضعف من باب کرم یکرم، اس صفت مشبہ ہے. ضعیف کمزور. عاجز يقال له عاجز ضعيف. لماذا حفظك ضعيف؟ جمع ضعاف، والضعفاء يقال له ضعيف الجسم، يعني عندما يكون الإنسان نحيل. وضعيف البنية يقال له ضعيف الجسم. ضعيف العقل، ضعيف الإرادة، يعني من لا قدرة له. وأيضا كلام ضعيف، وأيضا يقال حديث ضعيف. هذا لماذا حفظك ضعيف اليوم، يعني حفظك يعني غير متقن، غير متقن. عفوا يا معلمي انقطعت الكهرباء. عفوا يا معلمي انقطعت الكهرباء. یعنی انقطعت الكهرباء البارحة. البارحة گزشتہ رات، گزشتہ رات جو ہے وہ بجلی چلی گئی تھی. انقطعت الكهرباء یعنی بجلی چلی گئی. انقطع ينقطع انقطاع، یعنی قطع یعنی توقف عن العمل يقال له انقطع. يعني عندما يكون الكهرباء سارية فهي تعمل، وإذا انقطعت يعني توقفت عن العمل، يعني انقطعت الكهرباء، بجلی جانے کو کہتے ہیں انقطعت الكهرباء. يعني انقطع المطر أي احتبس. وأيضا يقال فلان انقطع عن العمل، يعني توقف.
وأيضا لماذا تكرر غيابك أما حذرتك لماذا تكرر غيابك غياب يعني غير حاضری تكرر يعني بار بار ہونا تكرر الشيء يعني أعيد مرارا يعني مرة بعد أخرى يقال تكرر يتكرر تكررا يعني من باب تفعل يعني تكررت أفكاره أعيدت مرارا. وأيضا مثال تكررت عليه المصائب يعني توالت عليه. وأيضا تكرر الأخطاء يعني إعادة تكرارها مرارا يعني لماذا تكرر غيابك لماذا تكرر غيابك يعني آپ کی غیر حاضریاں بار بار کیوں ہو رہی ہیں. اما حذرتك حذر يحذر تحذير حذر يحذر تحذير هذا من باب التفعيل يعني تنبيه کرنا. محذر الذي يحذر والمحذر يعني جس کو جو ہے وہ تنبیہ کیا جائے تنبیہ کرنا. وفي العربية التحذير يعني حذر يعني نبه ينبه تنبيه يعني خوف يخوف تخويف. والتحذير أيضا في النحو هو أسلوب يراد به تنبيه المخاطب ليتجنب مكروها يمكن أن يقع فيه مثلا إياك والكذب إياك والأسد. جيد. يعني لماذا تكرر غيابك أما حذرتك يا طالبة أرجو المعذرة يا شيخ أرجو المعذرة يعني معذرة يا شيخ. تتبع بإصبعك عند القراءة تتبع بإصبعك عند القراءة يعني انگلی کے یعنی پڑھتے وقت جو ہے وہ اپنی انگلیاں رکھو اس کو عربی میں کہتے ہیں تتبع بإصبعك عند القراءة. حاضر سأفعل. رددوا ما أقول يا أولاد رددوا ما أقول يا أولاد. مثلا الأستاذ يقرأ ويقول للطلاب رددوا ما أقول جو میں کہہ رہا ہوں اس کو جو ہے وہ دہراؤ. مثلا الأستاذ يقول ثم بعد ذلك الطلاب أيضا يقولون يقال له ردد الشيء يعني ردد معناه كرر. طيب يا معلمنا هل فهمتم الدرس جيدا. فهم يفهم يعني سمجنا. نعم فهمناه جيدا. أفهمتم ما قلت. مثلا هناك أستاذ قال للطلاب شيئا وقال أفهمتم ما قلتم ما قلت. نعم فهمنا تماما يا معلمنا فهمنا تماما. هل يمكنك أن تسمعني الدرس هل يمكنك أن تسمعني الدرس. قال الأستاذ طالبا هل يمكنك أن تسمعني الدرس الآن. نعم يا معلمي فقد حفظت بإتقان يعني حفظت بإتقان يعني پکا یاد کرنا. افتح كتابك واقرأ. اپنی کتاب کھولیں اور اس کو پڑھیں. من أية صفحة يا معلمي. کون سے صفحے سے اے ہمارے استاد یعنی نحن نفتح الكتاب ونقرأ ومن أية صفحة يا معلمي. واصل القراءة يا ولد سمعا وطاعا. هل استأذنت أحدا قبل غيابك مثلا غبت وتأخرت وذهبت عن الدرس. هل استأذنت أحدا إجازت دینا. هل استأذنت أحدا قبل غيابك. نعم استأذنت المدير فأذن لي. مدیر سے اجازت لیا. إن كنت نعسان فاذهب وتوضأ. إن كنت نعسان یعنی آپ کو اگر اونگ آ رہی ہے اور یا اسی طرح سستی ہو رہی ہے تو فاذهب جائیں وتوضأ اور وضو کریں. إن كنت نعسان فاذهب وتوضأ يا ولد. اگر تمہیں اونگ آ رہی ہے تو جاؤ. مثلا نعسان يعني مثلا عندما يحتاج الإنسان إلى النوم يقال له نعسان. نعم أنا نعسان جدا بہت زیادہ. إن كنت جائعا فكل شيئا من الطعام. نعم أنا جوعان جدا بھوک لگ رہی ہے جوعان بھوکا. ما لك كثير الحركة يا ولد. أنت تكسر يعني حركة كثير الحركة يا ولد بہت زیادہ حرکت. عفوا يا معلم أصبت بحكة يعني بحكة شديدة. حكة کھجلی حكة شديدة بہت زیادہ کھجلی خارش. ما لك تكسر الالتفات. ما لك
تكسر الالتفات، يعني تكسر الالتفات، يلتفت يمينا وشمالا وأماما وخلف. عذرا يا معلمي أضعت محبرتي، میں نے اپنی سیاہدان ضائع کر دیا، گم کر دیا. أضعت محبرتي.